دائما مشاهدينا الكرام، اينما كنتم واينما ارتحلتم واينما وقفتم واينما قطعتم وشركتم واينما حطيتم الحريره والشباكيه والتمور والبيتزا والبريوات. اذا ضربه مرمى، ضربه زاوية لفائدة الاحمر. ليلى حمراء، ضربه راسية، الحارس، ما يا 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 سلام، هيا يا يا يا، شعلات شعلات شعلات، ويلي ويلي ويلي، اش كيدير؟ الله، هيا يا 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 يا، احا رجلي، احا يدي، احا يا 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 يا. يعني وصلنا للمرحلة ديال التوحويح، وصلنا للمرحلة ديال موتة حماره. اذا موتة حماره لقتل الوقت، يعني ضروري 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 ما كتلقى موتة حماره، يعني موتة حماره. يا سلام، ما زالت الكره، الكره والايكرو معي تشتعل، ايكرو معي تحترق، انقذوا ايكرو معي، انقذوا ايكرو معي، ايكرو معي والحر تحترق، ايكرو معي والحر تشتعل، ايكرو معي والحر تنتفض. ما هذا يا ايكرو معي؟ اين انتم يا شباب ايكرو معي؟ اين انتم يا جمهور ايكرو معي؟ ايكرو معي اين انتم؟ اذا في هذه الاثناء، الحكم يعلن على نهاية هذه المقابلة، بنهاية يعني هذه المقابلة الدرامية. اذا كنمشيو لضربات الجزاء، كنمشيو لضربات الحظ، كنمشيو لصواريخ الموت هنا في ايكرو معي، هنا في الحري. يا سلام، مقابله بطوليه، يعني روح رياضية بين اللاعبين، كما كتشوف معايا روح رياضية، روح تنافسية بين اللاعبين. يعني تحية، يعني رجال المقابلة هو حارس ايكرو معي وحارس شباب ايكرو معي، يعني هما يعني اسياد هاد المقابلة اللي نقدوا الفريق ديالهم من اهداف محققة. اذا كما كتشوفوا الروح الرياضية بين الفريقين. اذا ابتسامة، اذا الرابح الاكبر هي كره القدم. يا سلام، اذا ابتسامة حكم المقابلة. اذا كما كتشوف معايا هنا، اذا وصلنا هنا ما كاينش امي زهره، هنا كاين واش عندك الاقدام ولا ما عندكش الاقدام، عندك الارداف ولا ما عندكش الارداف. هنا كتبين ليا كلشي على الرجيلات، كلشي على les mollets، كلشي على كذا، كلشي واقف على هاد الحراس هادو. اذا القرعة ديال ضربه الجزاء بين الحارسين والحكم كما كتشوف معايا. اذا التعليمات ديال الحكام، اذا كما كتشوف معايا، اذا فريق ايكرو معي بالبدله الزرقاء، يعني كل شيء تركيز ثم التركيز، التركيز ثم التركيز، يعني كنتمناو. اذا عويزيز المدرب، يعني الثقة في النفس، هنا كيبان واش عندك الثقة في النفس ولا ما عندكش الثقة في النفس. هنا غادي يبان واش عندك الارداف ولا ما عندك الارداف، واش مكونسونطري ولا ما مكونسونطري. واخا هذيك دابا غادي نقولوها بلادي ساليو ضربه الجزاء، وغادي ها اللي تبع الرجاء تخويه الثلاجة، تخواليه الثلاجة دائما، واللي تبع الحسنيه بغيت الحسنيه. اذا كما كتشوفوا، اذا ضربات الجزاء، اذا ضربات الجزاء، ضربات الحظ، ايكرو معي، يعني كما كانت النتيجة ايكرو معي هي الفائزه، يعني كما كانت النتيجة ايكرو معي هي الفائزه دائما، يعني كما كانت النتيجة ايكرو معي هي الفائزه، يعني خصوصا ان هذا ديربي ايكرو معي، يعني كيفما كانت النتيجة ايكرو معي هي الفائزه دائما بهاد اللاعبين وبهاد النجوم. يعني اكبر خسارة في هذه المقابلة اللاعب الرجال ياسين الرجال كما كتشوف. اذا كنرجعوا للمقابله، ضربات الجزاء، ضربات الحظ. اذا في التنفيذ اسميت هذا، اسميتو عزيز، علي ياسين، علي رضا، الرضا والحارس، الرضا والحارس، الرضا والعارضة. ما هذا يا هذا، ما هذا. يا هذا ما هذا يا هذا. يا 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 رضا يا رضا يا رضا يا رضا رضا يا رضا. تحية الجماهير، تحية الجماهير يعني فوق الأسوار، تحية الجماهير. يا سلام، ما هذا يا هذا. إذن القذفة الثانية، القذفة الثانية لفائدة الشباب يقولوا معي. كايورك كايورك. يا سلام يا سلام. إذا فرحة اللاعبين يعني بعد ما ضيعوا القذفة الأولى، يعني كترجع الروح اللاعب رضا، يعني رضا اللي سقلها اللي ضربات ال poteau، يعني كترجع ليه الروح، يعني كترجع ليه الابتسامة، يعني يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. يعني الابتسامة ديال اللاعبين. هذا هو إيكرو معي، هادو هما الشباب إيكرو معي، يعني دائما أصدقاء، دائما الابتسامات في المواقف الحرجة. إذا الضربة الثانية اسميت هذا ورك ورك. جول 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 جول. إذا فرحة عناصر فريق إيكرو معي. يا سلام. أيضا الضربة الثانية، الضربة الثانية إذا تحت أنظار اللاعبين، تحت أنظار الفريق. الدعوات ديالهم، دعوة المقطوع مستجابة ودعوة الصائم مستجابة كما كتشوف. إذا كنرجعوا اسميت هذا. إذا جمال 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 يا جمال، هل ستكون جميلا يا جمال؟ جمال يا جمال، هل ستكون جملا وسيد الجمال يا جمال؟ يلا يا جمال، ديرها جميلة يا جمال، حطها في الشبكة يا جمال، ورك يا جمال، زيد يا جمال، زيد يا جمال. جول. إذا الفرحة، فرحة عناصر، يعني الفرحة الفرحة. يا سلام، جمال جمال يا جمال. اسميت هذا الدراري علي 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 يا ابو علي، علي يا علي، علي يا علي يا ابو علي، سير اخويا علي، ورك اخويا علي، الشبكة يا علي، تقب الشبكة يا علي، عويزيز كيتسناك يا علي، تقب الشبكة، ورك يا علي، علي يا علي، يلا علي، زيد علي، علي يا علي، علي والحارس ابو علي، ورك يا علي، سير علي، تقب علي، الشبكة علي، الشبكة علي. اذا فرحه اللاعبين، فرحه اللاعبين، علي علي بكل ثقة، بطريقة عالمية، بطريقة الكبار، بطريقة مارادونا وطريقه ميسي وطريقه الحكيمي. علي كيحطها في الشبكة، علي يا ابو علي. اذا القذفه اسمي هذا الحشحش، ها حططي يا حططي، حططي عبد الرحيم، واش غيحطها؟ حطها حططي، يلا حططي، ورك حططي، حططي حططي يا حططي، حططي يا حططي، حططي يا حططي، ما هذا يا حططي، ما هذا يا حططي، ما هذا، ما هذا يا حططي، حططي حططي حططي. يا سلام. اذا كلشي على هاد القفه هادي. اسميتو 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 برو، برو يا برو يا برو، برو يا برو يا برو، علي برو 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 والحارس العملاق، برو والحارس الكبير، برو وكورتوا، برو يا برو، برو يا برو، حطها في الشباك يا برو، يلا برو برو يا برو يا برو، برو يا برو يا برو، برو يا برو يا برو. الانظار ديال اللاعبين، برو يا برو يا برو. ماذا فعلت يا بورو؟ ها اسميتو ديمبلي. ديمبلي يقروا معي، ديمبلي يقروا معي، محرز وديمبلي يقروا معي. سعد الصغير، ديمبلي الصغير، ديمبلي. يا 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 يا، جيبوها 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 يا الولاد. يا سلام، ديمبلي ديمبلي ديمبلي، يا سلام. الحارس الكبير، الحارس الكبير ديمبلي، ديمبلي وديمبلي مع الأسف. ديمبلي الكبير، الحارس الكبير، الحارس الهمام. يا سلام، الرجل المقابلة. يا سلام يا سلام يا سلام. عيش عيش. إذا الفرحة اللاعب ياسين الرجال. يا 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 يا، فرحة عويزيز. اقروا معي اقروا معي اقروا معي. يا سلام. إذا كان معكم في التعليق مباشرة من العاصمة، العاصمة السيسية. ديما يقروا معي، ديما ديما، ودائما ربحوا واحد المرة، ربحوها واحد المرة. تحية واحد المرة باش حنا باجي وما باجي يمكن. اللي بغى يلعب مع هذه يلا اجي تحتاكم على 50 درهم. سير حبيبي. إذا مباشرة من العاصمة، العاصمة السيسية، عاصمة أكادير، ومن قلب أكادير الدشيرة الجادية، نبعث لكم dédicace من إلى الشعب المغربي وإلى جلالة الملك محمد السادس، هنا من العاصمة السيسية، عاصمة أكادير، ومن قلب أكادير الدشيرة الجادية. وعيش لي اللحظة وورك لي الحشحوش وتحية. إذا المقابلة هنيئا هنيئا لهاد الفريقين الكبيرين، يعني يقروا معي رابحة، يقروا معي رابحة، يقروا معي رابحة. يعني تحية لكم وتحية وألف تحية. إذا فرحة المدربين، يعني عناق المدربين، يعني كما كتشوف الروح الرياضية، الروح القتالية. هذه يقروا معي، هذه الدشيرة، هذه الدشيرة تحت أنظار السليماني، منظم الدورة السليمانية السليماني. ما هذا؟ إذا كما كتشوف ليا، يا سلام، يعني لاعبين كما كتشوف ليا اللاعب، يا سلام، لوحة فنية مزهرية. إذا ابتسامة اللاعبين، يعني رجل المقابلة الحارس، تبارك الله عليك يا حبيبي سعد. اذا انت سعد هذا هو اللي عطاك المقابلة، هو اللي زقلها زعما، كيحكي لي الهضرة قال لي زعما كينزقلها. تحية للمدرب، تحية اللي يقروا معي، يقروا معي منتصره، يقروا معي ربحات، ربحات اليوم شباب ونجوم. اذا تحية لجمعية اوسيك ماك برئاسة محمد السليماني منظم هذه الدورة.